السلام عليكم، مرحبا بكم اخواتي من جديد في قناتي فاطمه كوزين. ان شاء الله تكونوا بخير. لكم اليوم فيديو جديد وتدبيره جديده ان شاء الله راح تستفادوا منها وتنال اعجابكم. وهي عباره عن دواء للكحه او الكحبه، احنا نقول الكحبه او السعال، يعني رائعه جدا، مضمونه 100% وناجحه 100%. تقدر تستغنوا على الدواء تاع الطبيب وعن لا فيزيت ويعني تكون مكلفه. هذا الدواء راح يكون ناجح 100% وسهل جدا، خاصة في هذه الأوقات راح يكون يعني وقت هذا البرد، وقت تاع لا غريب ووقت تاع السعال. بغيت أنكم تستفادوا أيضا من هذه الخلطة، يعني خلطة سحرية جدا، مشروب رائع جدا، نتمنى تجربوه إن شاء الله الصحة والسلامة. ونبدأ بسم الله. عبارة عن بالبصل، يعني مكون متواجد في أي منزل. نجيبوا نصف حبة بصلة، نصف حبة بصلة تكفي لك ل3 أشخاص، تقدري ديري ربع، ديري الكمية اللي تحتاجيها. نجيبوا سكر فجوة بهذا الشكل، يكون شكل ناعم جدا. نتحصلوا على هذا الخليط ثم نحاولوا ان نصفيوه صفيه تكون رقيقه بهذا الشكل، باش فقط نتحصلوا غير على الجو تاعو. نحتاجوا فقط هذاك الجو ولا بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. ستكوني النتيجه تاعو راح تبان من اول استعمال، اول ليله. من احسن انكم تستعملوه في الليل، هو الشيء الاخر خلاص اللي ديروه بعد اللي تصفيو هذاك، تحصلوا فقط على الجو كما تشوفوا. الان عندكم 3 اختيارات، يا اما ديروا له عسل حر او ديروا له القارص او ديروا له سكر غلاس. اذا كنتي ما عندكش القارص وما عندكش العسل الحر، ديري فقط كميه من السكر ناعم باش تخفي هذيك الحراره تاع البصل والرائحه تاعو، باش تقدروا تشربوه يجيكم مليح. ها الطريقه يعني ديروا عسل كما انا هنايا راني درت العسل الحر. يعني العسل ديري الكميه اللي بغيتي، راح يقضي له تماما على الرائحه، راح يعطي له الذوق تاعو يكون مقبول ويكون رائع. يعني انا حبيت الذوق تاعو بعد اللي ضفت له العسل. وتقدر ايضا ديريهم مع بعض، ديري عسل، ديري الليمون، عفوا ديري العصير هذا تاع البصل، ديري له قليل من العسل، قليل من الليمون، يعني بغيتي ديريهم كامل مع بعض، او ديري اذا كان كما قلت لكم ديري لكل حاجه وحدها. هذا هو العصير تاعنا او الدواء تاعنا اللي كنا حضرناه. ستكون يجي رائع جدا، نتمنى تجربوه خاصه للاطفال من فوق عمر من سنه حتى فوق الكبار والصغار. ان شاء الله ينال اعجابكم. في الاخر ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، تلقاو فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، خليكم على بخير، نتمنى لكم دائما الصحه والهنا ان شاء الله، والسلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.